سلامة. يلا رايك خيو. وين ما وين؟ والله خطبت هالايام ومدهوش وشغل وهالسالفه. يا ان شاء الله بيها خير. رحم الله والديك، يلا مطر حصل عندي شغل. خطبتي؟ مو قلت تصبرين هذه؟ ليش ما تصبرين؟ مو قلت بس هاليومين تصبرين ليش؟ المن؟ ياسر يا ياسر ابن عمك؟ يلا سهلة ياسر، حتى ما ترجع على اهلها. الو الو الو، شلونك حب ياسر؟ شو اخبارك؟ اقول لك ان شاء الله وياك. ان شاء الله. ان شاء الله. حتى اللوزه. صار باجي الساعة 12 مع فلوس. هاي هي؟ هاي. يلا. Stand the fuck up! Fuck you talking about? اخ شكو؟ عندي سالفة وياك كلش مهمة. قول ان شاء الله ما قضي يا حبيبي. قول. تعال جو هناك اقول لك. ان شاء الله خير. شنو السالفة اللي محتاجين بيها؟ انت تعرف صداقتنا قديمة، صداقتنا قوية. تعرف انت ما حيتجوز ياخذني عندي شيء. ادري بك انت شرس ما تجاوز عليك واحد. من تجاوز علي؟ بس قول. بس انت تجاوزت حدودك. انا تجاوزت عليك؟ اي. بيش؟ هسه اقول لك ليش. خير شكو؟ انت تجاوزت حدودك. اي. وخليت اللي اريدها. بس احنا جازيك على اللي سويته. شحكي اني عن صديق يلي ما عنده ضمير، اللي باع واللي خان حطني في وكر الذئاب. كنت اقول لك انت ضلعي، انت خويا وانت كل شي، غلطه مني من خويتك كلها قالت لي عليك. هذا ما عنده صديق، هذا كاذب هو بايع. كنت اقولهم هو صاين، هذا خويا هو ضلعي هو نظر. وهسه حالي لك صعب، اي صعب لك باختصار، كله منك من وراك. انت اصلا مو صديقي، انت واحد ما اعرفه. لا تقول لي انا ضلعك، هذا حاجيك وين اصرفه. اللي يلعب بي لازم يجي يوم اني اكشفه. كافي اسكت ولا كلمة، انت عينك حيل صلفه. لحظة اوقف لا تفكر انا جيك، اني اقدر احني وقتي واستغل قسوة طباعي، واني كاسر نادبي وما صرت مثل الضباعي. اقدر اجمع كل شي راح وانتشد لحظة ضياعي، لكن اللي راح راح والسقوط اصبح جماعي. كنت تقول لي انت ضلعي يا ضلعي، تحكي بي النذالة تجري بيك. لا تكلمني خلاص انت صفحة وانطوت. لا تقول انطيني فرصة اني ما عندي وقت. كافي كافي يا صديقي، الله وحده اللي يشافي. كافي اشعل شمع غيري وشمعي يبكي بليلة طافي. انت اصلا مو صديقي، انت واحد ما اعرفه. لا تقول لي انا ضلعك، هذا حاجيك وين اصرفه. اللي يلعب بي لازم يجي يوم اني لا ما قتلت. لا، صديقه عايش ما مات.